ما لحقت تحت الفرنسا لو انتم واصلين المقطع 25 like. انا قلت يتاخرون اسبوع اسبوعين على ما يوصلون المقطع 25 like، boom، اول 3 ايام وصل المقطع 25 like. الحق عليه، المرة الجاية وصل المقطع 50 like على ما لحق احتل فرنسا كاملة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نزل الجزء الثاني مثل ما وعدتكم. طبعا لاني YouTuber عربي لازم احلب الموضوع حلب، فمثلا المغالطات اقدر اشرحها كلها بمقطع واحد واسوي 8 دقائق، بس لا، انا لازم احلب كل مقطع 10 مغالطات. وما اطول عليكم، let's go على الارض. اولا التقسيم، خصائص الكل على الجزء. مثل الفيلم هذا افضل فيلم، ايش راح اقول انا؟ الممثل ابو شعر اصفر ابو راس مربع احسن ممثل بالعالم. مثال ثاني، فريق البرتقال فاز بالدوري، حارس مرمى فريق البرتقال احسن حارس بالعالم. ثانيا احراج اجزاء، فما ابيض او اسود. مثال تتبرع لحملة حقوق المرأة او انت ذكوري عنصري. ثالثا خطأان يصنعان صوابا، من ابن موطل باقي العصير من الثلاجة، ناس سافلة، خليني ابوك عصير اخوي. رابعا التلغيم بسؤال، سؤال يحتوي على افتراض مسبق. مثل انت لحد هسه تبوق بزازين الجيران، اذا جاوبت بايه او لا فمعناها انت حرامي بالحالتين، GG على السمعة الطيبة. خامسا التلغيم بلفظ او بكلمة، كلمات لها اكثر من معنى. مثل هذا الخنزير وياكم هو مو ويانا حاليا، او معلومات لاضفاء التحيز قبل الكلام. مثل شوف هذا اللي مسوي روحه ذكي راح يقول راي عن افضل انواع الشطافات بالعالم، يلا تفضل اللي مسوي روحك ذكي، لا بعد فد مرة طقني راشدي. سادسا رجل القش، اعادة صياغة الجملة لجعلها اضعف. مثل لازم نرفع رواتب المدرسين حتى الدولة تنهض، يعني تريد ميزانية الدولة تقل وتقلل رواتب الجيش حتى تصير الدولة اضعف. سابعا المنطق الدائري، تكرار الحجة في الدليل والنتيجة. مثل ليش هذا الطير يعطس لما يمرض؟ لان الطيور تعطس لما تمرض. الله على المعلومة الجديدة. ثامنا ليس عربي حقيقي، استمرار تحريك الادعاء بحيث لا ينطبق عليه الدليل. مثال كل العرب شرفاء، بس هذا عربي ديوث، هذا اصلا مو عربي، هذا يد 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 بريطاني. تاسعا انحياز التأييد، اختيار المعلومات التي تثبت صحة كلامه وتجاهل اي مخالفة. مثل احداث السنة الجاية، فيضان جاي، فيلة راح تطيح من السماء، مشهور راح يموت، الفضائيين راح يجون، واذا صدفة صارت واحدة من الاحتمالات. شباب انا اشوف المستقبل. عاشرا الرنجة الحمراء، عرض مواضيع جانبية لتشتيت الانتباه. مثل انا راح اشتري سيارة، اشتري سيارة والفلسطينيين قاعدين يموتون. وهذا كان كل شيء بالمقطع، لا تنسوا like والاشتراك، والسلام احتل فرنسا. شايفك عنتر وانت قاعد تدور عليه زلة بحرف الراء، ما راح تلقى، لا تفرح.